لك عين، العراق مليان سيطرات بويا. لك عاش مشتركة بس يمكن ربعي. السلام عليكم. عليكم السلام. هلا. يا هلا. هلا. يا هلا ابو شباب. هلا بالضلع. هلا. شلونك عمي؟ شو اخبارك؟ والله الحمد لله. وين ما شلونك؟ وين؟ شو أخبارك؟ شفت اليوم والله هنا ابوي. مشتاقين. انا الاشوق والله. شني ما شني يا عمري، شو اخبار والله الوضع؟ حبيبي، والله الحمد لله. الله شلونك يسلمك. أنت؟ والله الحمد لله. شنو مو شو كنت وين؟ بالموصل؟ شو جايين هنا؟ اه والله جبرنا، تعرف. إيه، ما هذا الوضع خطيه. حتى بطنه قامت توجعه باعه لان هاي شنو هاي؟ تعال تعال، لحقاني، سيارتي مزودها. تعال تعال تعال، صعد، تعال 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 تعال. أوه، يلا يلا، اصعد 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 اصعد، يلا. هذا وين يريد يروح؟ والله نجيبه. يلا اصلخه حتى راح، حتى راح اريد تشوفوا ليش يجي نزل. الله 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 الله، اجي لا، تعال. اي اوي، صدق اوي، اخ هذا صعبة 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 صعبه. اصعد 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 اصعد. وين راح ذاك؟ اطير له، والله اطير له. جيبه جيبه جيبه. 65 سنة بالسياقه المسيوقه. طقه طقه، ايه ايه، كفو، جيبه. هذا انا اعرف دواء، هذا طلقات ما خلاص. تلم. خلاص تمام، انزل يا باطل، انزل، رفع روحك، انزل، طلقات رفع ما تلم. روحك. هاي سلمها تراب. لك عيني، وين مهزوم هذا؟ لك تنهزم من عندي المكافحه، شلون تنهزم من عندهم؟ ما تقول لي شلون؟ خلينا ناخذ الاسعاف، ناخذ على المستشفى. اخذه اخذه. انا عازمك، انا عازمك. اليوم بس الساعة 12، شو رايك؟ معاش، يلا هاي نسوان وهاي ماشي. ولا يلا. نظبط لك كفو. أمورك. كفو، اي حبيبي.